السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخوتي اخواتاتي، اللهم صل وسلم وزيد وبارك على سيدنا محمد. اخوتي اخواتاتي، جيت معكم اليوم بواحد الوصفة علاجية، يا سلام، طبيعية علاجية. هانتم اخوتي اخواتاتي، هذه اخوتي اخواتاتي القرفة الصينالية. شتيها هذه اخوتي غابات اندونيسيا. ملي كتجي هاد القرفه من غابات اندونيسيا، وديما خوتي ملي تمشيو عند العطار تبقاو تستيو هاد القرفه هادي اللي دايره هكا، ما تجيبوش ديك الاخرى اللي مسرحه. هاد القرفه هادي شتيها كتكون داخل المغرب، هادي خارج المغرب، هادي عفوا. شتيها خوتي، هادو خوتي خواتاتي، هاد القرفه راه هي حق الله العظيم اخوتي، راه طبيعيه وفعاله وعلاجيه من كل شيء. هادي خوتي خواتاتي كتضاوي الطنسيون، سمحوا لي وسمعوا لي وصنتوا لي، كتضاوي الطنسيون، كتداوي السكر، كطيح من فاصلات السكر، كطيحها، كتنقص منها بزاف بزاف. ياك اخوتي خواتاتي، كتقوي الذاكره عند النساء وعند الرجال وعند الاطفال، كتقوي الذاكره. ها هي قسما بالله اخوتي الا جيت معاكم بوصفه علاجيه طبيعيه فعاله، عارفاها انا من الصغر ديالي، هذه حافظه. سمعتوا اخوتي اخواتاتي، هي شتيها هادي كتساعد اخوتي اخواتاتي كتعالج الذاكره، كتعالجها مزيان، كتقوي المناعه، كتداوي العظام، هشاشة العظام، كتقوي العظام. بحال شي رجل كتقلي لك فيها الماء ولا شي، كتقويها هاد القرفه هادي. هانتم اخواتي كتقويها، كتحيد السمنه الكرش اللي عندها الكرش، تشربها يوميا كاس صغير في الصباح، من الصباح للصباح، وما تاكلش قوه اليدان. هانتم اخواتي اخواتاتي، ساعدوا معايا اش كنقول لكم. هادشي راه كله كنقول لكم خوتي الرجال، خوتي النساء، هادي راه مقويه، كتقوي الجنس، كتساعد في الضعف الجنسي، في القذف السريع، في المشاكل اللي تكونوا عند الازواج كلهم اخواتي اخواتاتي. هادي راها يا سلام يا سلام ديروها. هادي اختي ما تبخلوش عليها، ما تبخلوش عليها. هادي تدكوها، كلشي كتعرفوا تدكو، كلشي كتعرفوا تدكو، كلشي كتنوض، كلشي كتعرفوا تدكو. شتي راه تبان الا دزتي هكا، كلكم عادي تعرفوا، كلكم كتعرفوا تدكو، كلكم كتعرفوا تقدروا هكا، كلكم اخواتي اخواتاتي. ها نتوما شتيها غادي ديروها في المويه بس حتى طحن تولي غبره بحال الفوس. وبقاو اخواتي اخواتاتي اللي غايديرها مع ضالون يديرها، اللي بغا يديرها مع الحليب يديرها، وكتساعد اخوتي اخواتاتي في فض الزكام، في السعال، وهذا المرض اللي كاين دابا ما تفرقوش عليها. دكوها وعودوا شربوها زوينه، ما تعشقوش. والله العظيم اخواتي اخواتاتي، اليوم جبت لكم وصفه صحيه علاجيه على الصحه ديالكم. جيت اليوم نعالج لكم الصحه ديالكم باذن الله. هاد القرفه هادي كتجي من الغابه. ها يا خوتي، شتيها من غابه اش اندونيسيا. هادي خوتي خواتاتي، كتجي من الغابه ديال اندونيسيا. هي واللي بغى يشري هاد القرفه خوتي الله يسهل عليكم، شوفوا انتم، شوفوا هادي، عودوا قلبوها اخوتي الرجال، اخوتي النساء. شفت لكم علاج مقوي من اي كل شيء، من الضعف الجنسي لا عند النساء ولا عند الرجال. وحتى العقم، كتساعد في العقم، المراه اللي ما كتولدش حتى هي كتعالج، تتعالجها. طحنوها، دكوها هكا بشي مهراز هكا وبشي حجره، كلشي كتعرفوا تدكو، كلشي دكوها، دكو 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 تدكو. ديروها في المونينيكس، خليها تطحن، غربلوها، حطوها حطاكم فوق الطبله خوتي خواتاتي. في هذا المرض هذه قسما بالله الا كتقوي المناعه، وكتساعد في الضعف الجنسي، كتحيد الكرش، كتساعد نقص في زياده الوزن 100%. وديروا اخوتي خواتاتي، كنتحداكم اللي دار هذه وما حيدش الكرش وما قوات ليه المناعه وما حيدت ليه الزكام وما ساعدته وما قواته، وكتساعد في هشاشة العظام، وكتساعد في الطنسيون،
وفي السكر، كتخفض من نزلات السكر اللي فيه السكر. وهانتم اخوتي ها التعاليق عندكم، ها كلشي عندكم. عيطوا لي قولوا لي الحاجه الله يمسخك، هادشي اللي عطيتينا راه ما زوينش، راه ما نسمحش لكم وما نسمحش لكم اخوتي خواتاتي. عاونوا روسكم براسكم، عاونوا صحتكم، عاونوا روسكم براسكم. ها الرجال، ها البنات، ها الولاد، ها العيالات، ها النساء، ها صحاباتي، ها وليداتي، ها بنياتي. ها هو العلاج ديال الله تبارك وتعالى اخوتي خواتاتي. هادي راه ما كايناش عندنا، راه كتجي من خارج المغرب، تجي من واحد الغابه من اندونيسيا هادي اخوتي خواتاتي. هاي طحنوها هكا، طحنوا دكوها مزيان، تدكوها هكا تطحن مزيان ودكوها. وكانوا بقاو تشربوها، حطوها في واحد سميتها تاع الدجاج، شي قرعه تاع الدجاج، حطوها وبقاو تشربوا. كاس في الصباح، كاس في العشيه، كاس عند العشاء، كاس عند الغدا. قسما بالله اختي الكرش ما تبقى، السمنه اللي غليظ بزاف تتضاعف 100%، كتضاعف وكتساعد وتتعالج علاجيه وصحيه. هاني اخوتي خواتاتي، راه ما تكون ماشي نتوما، راه ما عادش نكون انا. كون ماشي نتوما كديروا جيمو ابوني وتشعل الجرس، راه ما عادش تشوفوا معايا الجديد فهادشي. راه نتوما باش كنت انا، نتوما باش كنت انا. وهانتوما اخوتي الرجال، الله يسهل عليكم. اللي طاح عنده هذا الفيديو بارطاجيه لواحد اخر، حتى اللي ما لاقليش هو ولا بخير وعلى خير، ما خصاتو حتى شي حاجه، بارطاجيه للناس اخرين راه محتاجين بهذا العلاج. وهذا العلاج راه ماشي غالي. سيري عند العطارين موجودين، قولي لي يعطيني 50 درهم ولا 60 درهم ولا 40 درهم ولا 30 درهم، انت والقدر ديالك ديال القرفه الصيناليه. ها هي هاد المجعوبه هادي راه علاج اخوتي خواتاتي، راه كتخوي العظام قسما بالله. الكرش السمنه ما كتخليهاش، وعلاجيه في التجميل من الداخل. فاش كتشربيها راه حتى التجميل الوجه ديالك تيتقاد تيتصاوب، الحمد لله كلشي تيكون بخير وعلى خير. ايوا انتم اخوتي خواتاتي، اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد. اللهم زد بارك وزد بارك. هابعوا معايا وما نسمح لكم دنيا واخره اللي وقفت عندك هادي. الا ما بارطاجيتيها مع الناس، بارطاجيتي لهم العلاج والشفاء، راه كلشي الناس، ماشي كلشي الناس تعرفوا. هاني اخوتي خواتاتي، انا راه اللي عرفتها تنشاركها معاكم. تهلاو في روسكم اخوتي على هاد المرضى، الله يشافيكم، الله يعافيكم، الله يهز علينا هاد المرض. عاونوا اخوتي روسكم، ديروا الدواء وديروا الاعشاب وديروا كل شيء، ديروا كل شيء الحمد لله. حتى شي حاجه ما تبخلوش عليها، وان شاء الله تبارك وتعالى راه يجيب الشفاء. هذه اخوتي خواتاتي علاجيه للنساء والرجال. خوتي الرجال اللي كيعاني من شي ضعف، اللي كيعاني من شي مشاكل اخرين، وكملوا من روسكم، دكوا هادي، طحنوها، ديروها في الكاس، في القرعه، وعودوا شربوا بالماء. الحليب لا، الحليب لا، الحليب لا، باش الحليب ما تشربوهاش معاه. العسل كولوا معاه، الماء كاع بزاف شربوه هي مع الماء، راه زوينه. خلطوا هكا كوبه شاي هكا بحال هاتاي وشربوه. وبغيتو ديروا طريفات اخوتي خواتاتي في بريد تاعتي قد هادي ماشي مشكل، قد بحال هكا ديروها ماشي مشكل، بحال هكا يا ربي ها قد هادي ديروها فاتاي ماشي مشكل. ها انتم اخوتي خواتاتي جبت لكم وصفه طبيعيه فعاله، وتبارك الله عليكم، والله يحفظكم والله يستركم والله ينبسكم، وتنعلقكم المشاهدين تاعي داخل الوطن وخارج الوطن. تبارك الله عليكم. كنتسنى هذه الوصفه ان شاء الله تكون لكم العلاج وما تبخلوش عليها. السؤال ما يبقاش الكحبات يكحب بنادم، هذه راه شفاء من عند الله تبارك وتعالى. وعادي ندير معكم هذه القرفه، مازال عندي لكم بها شحال من حاجه، عندي لكم اخوتي خواتاتي فيها التجميل، فيها قسما بالله للشعر، فيها البخاخ الوجه، فيها بزاف. هاد القرفه راه كتنقص الوزن وكتخلي الوزن الصحه ديالك ماشي مجلده، ماشي كتساعد في الرجال في الضعف الجنسي، في القذف السريع، في مشاكل اللي تكون عند الازواج. هذه راه طبيعيه والطب الطب الطب الطب. ومرحبا بكم عندي النساء الرجال داخل المغرب وخارج الوطن، داخل المغرب وخارج المغرب، وخارج الوطن وداخل الوطن. السلام عليكم، كنبوسكم وكنعنقكم. السلام عليكم.